تحياتي لكم خاوتي العزاز، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. العالم الاخر، هذه الكلمة تسمعها بزاف عند جيراننا المراركه، زعما كي يبغوا يستفزوا الجزائريين ولا يبغوا يضحكوا على الجزائريين يقول لك العالم الاخر، كي شغل الجزائر دولة متخلفة والمروك سويسرا افريقيا. زعما احنا رانا عايشين في العصور الوسطى والمروك راهي من الدول المتقدمة. الفنان العراقي كاظم الساهر يسخر من التكييف خلال مهرجان موازين في المروك. تفرجوا خوتي العزاز. Impossible, impossible، فهمتيني؟ ما يمكنش، هذه ما تدخلش للدماغ. تبهديله. والفيديو هذا نشروه في صحيفة هسبريس الصهيو مروكية، باش ما تقولوش ذكاء اصطناعي ولا مفبرك ولا ما على باليش. المهم نهار كي تتطور المروك ثم تقدروا تهضروا مراركه. ما يمكنش، impossible.